نص الغرام اللي غتشدها غتقسمها معايا انا في النص. قالها واخا. قالت له ثاني حاجة خاصك تتعلم الرقص الشرقي، هذا الرقص الشرقي عنده ضوابط، عنده بزاف ديال الحوايج، راه ماشي اجي وشطح. بدات كدير ليه دروس في الدار وتتعلمو، ولبساتو كسوه من عندها، كسوه ديالها، وبدا سي فتاح تيتعلم، وكان تلميذ مجتهد، كان ذكي. ما تعطلاتش معاه رشيده وقالتها لمول الكباريه، وقال لها جيبيه. والنهار اللي غتديه قالت له خصك تمشي عند الحلاق، قاد الوجه ديالك، قالت له حيد الحجبان، دير هادي دير هادي. هو يقول لها نحيد ال moustache ونحيد اللحية، قالت له لا، علاش غتحيد اللحية؟ واللحية خليها، اللحية هي اللي غتجيب لك الفلوس. السيد ما فهم والو. جات الوقيته لبس لك اللبسه السي فتاح وطلع لك فوق المية نصا وبدا تيشطح. هادوك الناس اللي كاينه تما او الزبائن ديال داك الكباري تهاتفوا عليه وبداو كيرششوا بالفلوس. فتاح هو تيشطح وعينو على هذيك الفلوس شحال غادي تجيه في حقه.